شفت احتفالات الجماهير ازاي؟ الجماهير ولا الأجواء نفسها بعد الماتش؟ الأجواء نفسها بعد الماتش، ما هي برضو احتفالات. يعني الاحتفالات عادية، يعني في ناس شايفة تقولك الاحتفالات مبالغ فيها وأوفر، لأ وإزاي وما نحتفلش؟ يعني المفروض إن أنت ماتش الأهلي والزمالك، دايما نعرف إن ماتش الأهلي والزمالك دي بطولة، بغض النظر بقى ده نهائي كأس مصر، ماتش في الدوري، ماتش في الكأس، ماتش في السوبر، بس الأهلي والزمالك في حد ذاته بطولة. أنا كسبت والماتش كان صعب وكسبت اخر 3 دقايق، حق ان انا احتفل كلاعيبه، وحق الجمهور ان هو يحتفل، ومش اللي ما تقوليش ان الماتش خلص خلاص ما تحتفلش، يعني لا، الاحتفال دايما ماتشات الاهلي والزمالك بتفضل بعديها رد الفعل بتاع الماتش بعديها بايام واسابيع كمان، بيكون هو ده الحدث. فالاحتفال يكون كبير، الاحتفال يكون كبير لان الماتش ماتش قمه، اهم ماتش في الموسم ماتش الاهلي والزمالك، طبعا ماتش بطوله، فلازم الاحتفال يكون على قدر اهميه الماتش. يعني مع احترامنا لكل انديه الدوري، انا ما احتفلتش مثلا ب3 نقط في ماتش الدوري، فلا، ده ماتش اهلي وزمالك. بعض الناس بتقول لك لا انتوا احتفلتوا بشكل مبالغ فيه والجمهور احتفل بشكل مبالغ فيه، بل وانتقدت كمان ان اللعيبه، احتفالات اللعيبه بعد الماتش. هقول لحضرتك حاجه بسيطه، قال لك انتوا خدتوا البطولة. الناس دي مش متابعه، يعني يبدو انها مش متابعه ماتشات الزمالك. عاده للعيبه الزمالك من بداية الموسم ده ومن نهاية الموسم اللي فات كمان، بعد كل ماتش اللعيبة بتروح تحتفل مع الجمهور، صح، سواء ماتشات دوري، ماتشات كاس، ماتشات افريقيا، بعد كل ماتش اللعيبة بتروح تحتفل مع صح. الجمهور. انت بقى ما شفتش الا اللقطة دي بعد ماتش الاهلي والزمالك، فخيالك صورك ان انت ده حصل بس بعد ماتش الاهلي والزمالك، فالمشكلة عندك. بعد ماتشات الزمالك وبعد الزمالك ما بيكسب، خلي التلفزيون بس، خلي القناة ما تحولش، يعني ما تخليش الصدمة والحزن بالنسبة لك ان الزمالك كسب تقوم محول، لا، كمل بس كده التلفزيون وكمل البث بتاع الماتش 3 4 دقايق، هتلاقي ان ده بيحصل بعد كل ماتش. فان ده حصل بعد ماتش الاهلي والزمالك عادي طبيعي، يعني احنا بنعمل كده بعد كل ماتش، ولو ما كناش بنعمل كده بعد كل ماتش وعملنا كده بعد ماتش الاهلي، انا شايف ده طبيعي وحق ان انا احتفل. ولو الاهلي كان كسب، الاهلي كان هيعمل قد كده 10 مرات كمان، ولعيبه الاهلي كانت هتحتفل اكتر من كده كمان.